سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء جمال الشيخ. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. الله أكبر. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله جمال الشيخ قاری طیب جمال حضرت قاری طیب جمال ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في حسن صوتك بارك الله بارك الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ويسرك لليسرى ما شاء الله. فذكر إن نفعت الذكرى. ما شاء الله. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. الله أكبر. حياك الله حياك ما شاء الله. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. ما شاء الله. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. ما شاء الله. ضبوط. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. ما شاء الله. قد أفلح من تزكى
ما شاء الله. وذكر اسم ربك فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. ما شاء الله، ما شاء الله. إياك. الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سبحان الله، ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى
الله ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. سبحان الله سبحان الله. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم